الخير والنور والحماس والنشاط واي حاجه زوينه. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار الخميس، ما خداماش. اونفا شحال من حاجه صراحه تابعاني، شحال حاجه ما درتهاش وشغله ليا بالي. دونك اليوم فقت شويه بكري، هادي دابا 10:30 راني فاطره، لبست حويجاتي، لبست الجواكيطه شي شويه حيت واخا الجو زويون كاين شويه ديال الريح. دونك ما عمر صوتي حيت ما هضرتش كاع، يلا الصباح عيطت لماما هضرت معها شي شويه. المهم انا غادي نخرج دابا، غادي نقضي شي تخربيق، غادي نمشي عندي رونديفو مع البنكي ديالي، غادي نمشي الامانه ولا لا بوست بور دي رونسينيومون. شنو اخر غادي نشوف شنو خاصني. صافي هادشي اللي كاين. المهم غادي دوزو معايا النهار كامل كالعاده، فلوغ من الصباح حتى العشيه ان شاء الله باذن الله. مازال صراحه ما عرفتش شنو غادي ندير، ولكن غادي يكون بزاف ديال لي زاكتيفيتي اللي عندي في راسي. جيسبيغي انني نقضي داكشي اللي عندي في راسي، حيت غدا الجمعه تا هو اويلي اليوم الجمعه، سوري اليوم الجمعه وغدا السبت، حيت انا ما خدامش الجمعه والسبت هاد السيمانه هادي. دونك جيسبر انني نقضي كلشي اليوم، داكشي اللي فيه تماره وداكشي اللي كنت باغا ندير بشحال هادي نقضيه اليوم، باش غدا تبقى لي اون جورني ليبر ديال الراحه والاستجمام. ولكن وجهي كنحس به ماشي هو هذاك، نقدر ندير شي سوان ولا شي تخربيقه هاد النهار هذا غير في الدار، ماشي في شي صالون استيتيك ولا شي حاجه. كلشي غادي يكون في العلم ديالكم، وكلشي غادي نوريه لكم كالعاده ان شاء الله. ما تعطلوش بزاف ويلا نبداو لا جورني ديالنا. ليتس جو. وريتكم شنو لابسه الفوق، نسيت انا هافطه كنقول نسيت شي حاجه. المهم جواكيطه سامبل هذوك ديال البيسبول راكم عارفينهم، في لو بلو اي لو بلون، ان جين ولا باسكيت ديال اديداس ديالي، وها هي غدا. الوغ يعني يلاه دخلت للدار دابا. الحمد لله مشيت قضيت الاغراض ديالي، مشيت لابنك، توتا ريغلي، مشيت للامانه. شنو نقول لكم على داك الامانه؟ زعما ما بغيتش نهضر لكم على شي حاجه نيجاتيف من الاول ديال لو فلوغ، مي سي اونتو يا اوكان سيرفيس. المهم دخلت لقيت واحد لا دام، قلت لها فاكره بغيت دير رونسينيومون. قسما بالله العلي العظيم الى السؤال اللي سولتها على حساب امانه ما عرفتش. لا ماشي هنايا ضروري، خصك تمشي للحمريه، خصك تمشي تطلع على هذيك الحمريه. قلت لها واش هنا ما كيصيفطوش لي كولي؟ قالت لي كيصيفطوا. كيفاش كتصيفطوا؟ السؤال اللي سولتها والو ما كتجاوبش. شويه خلات لي هضرتي فمي، انا مازال تنسولها، صونا لها التليفون، جاوبات، ماشي تسمحي ليا ولا المهم جاوبات، هضرات سالات هضرتها، مازال تنهضر معاها. ما عرفتش. خصك تطلعي الحمريه. المهم هي ما فيهاش اللي تخدم، خصك تطلعي الحمريه. ما كتشوفش انت هذوك لي فري ديال الطاكسي اللي غيطلعوك الحمريه، الوغ كو اون انفورماسيون اللي بغات تخسر عليها غير شواربه غادي تحركهم تتبخل عليك بهم. الله يهدي ما خلق، هادشي اللي غنقدر نقول، الله يهدي ما خلق. بغيف ما نكروش الجو ديالنا، النهار ديالنا يلاه بدا. غادي نوض شوفوا. هادشي اللي كتشوفوا سي العشاء ديال البارح. المهم ما تضحكوش عليا باسكو صافي عييت. قلت والله ما نجمع، صافي غدا ما خداماش ندير كلشي ان شاء الله. المهم اليوم تابعني الجميع الشقه، غادي ندير ان شاء الله شي شهيوه ولا شي تخربيقه. المهم شوتي في شي حاجه هكا. صافي المهم نتوما تشوفوا لا جورني ان شاء الله كيفاش غدوز، وجو دي ا توت الوغ. المهم انا بدلت حويجاتي، لبست بيجامتي، غنمشي نديماكيا وغادي ندير شي كوماج وشي ماسك لوجهي ونيدغاطيه، وعاد ديك الساعه نبدا الشقه ان شاء الله. دونك المهم نتوما معايا تشوفوا لي زيتاب اللي غندير ان شاء الله. دونك فوالا كيما كتشوفوا اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نجمع شعري الفوق باش ما يديرونجينيش. ابري غادي ناخذ هاد لو بيفازي ديال نيفيا اللي كتعجبني بزاف صراحه، سا ديماكي تري تري بيان بور لي يو اي بور لي ليفر. دونك كتجي على شكل هكا زيت من الفوق ومن تحت الماء، كنحركها مزيان وكان ابليكيها في هذاك لو كوطون ديسك اللي عندي، وكنحطها على عيني، كنخليها واحد 3 حتى 5 سكوند بحال هكاك صافي، وكنحيد بها لو ماكياج اللي عندي في عيني. فريمون كيتحيد دان سول كو. جو بونس كو الصوره راه واضحه
يوضحها لكم مزيان. ابري كنعاود نفس العمليه من اللور ديال لو كوتون ديسك، وكنحيد به لو روج على ليفر سورتو الا كان مات زعما ما كيعذبنيش بزاف. ابري كندوز لو نيتواياج، دونك كنستعمل هذا لو جيل نيتوايون ديال ميكسا اللي زوين بزاف، سون بارفان سون بارابين، وزوين ما كيأثرش على البشره. غتشوفوا انني ما فزكش وجهي كاع في الاول، باسكو هذه الطريقه هذه كتقلل من الجفاف ديال البشره. كنابليكي لو جيل نيتوايون ديريكتومون على لابو وكنحركو صافي حتى لابري كنمشي وكنشلل داك الوجه ديالي كامل، كنحس به فريمون تنقى ليا وتحيد ليا لو ماكياج بصفه نهائيه. دونك باش كنجي كنمسح داك الكالكير ديال الماء اللي غسلت به وجهي، كناخذ هاد لو ميسيلار ديال ميكسا حتى هي اللي زوينه، كنحس بها بحال رطيبه فيها، ما عرفتش ما كنحسش بها اونو مي بلوتو رطبه. المهم مسحت بها الوجه ديالي كامل. ابري غناخذ هاد لو غوماج ديال ايفولودير، ما غناخذو غنديرو في ان بانسو بلا بحال هكا. هاد لو غوماج زوين بزاف، جاني بحال اون كريم اللي فيها واحد الحبيبات اللي رقيقه بزاف، دونك بحال او ميم طون كان ايدغاتي او ميم طون كان غومي، دونك كنخليه حتى كيبس وكنبقى نماسي هكا وجهي بحال كيتحيد ليا داك لو غوماج كامل مع دوك القشور اللي عندي في الوجه ديالي. ابري ديريكتومون غادي ندوز لو ماسك ديال لوريال، هذا ديال الطيل الاخضر اللي زوين بزاف، غنابليكيه على العنق ديالي وعلى الوجه ديالي كامل. صافي هنايا غادي نمشي نتكا في حالاتي، باسكو لو ماسك خاصو شي شويه ديال الراحه حتى ينشف ليا على خاطرو. دونك هنايا راه نشوف كما كنوريكم هنايا في سور ليماج راه نشف. دونك غادي نمشي وغادي نغسلو بالماء دافي في الاول، وابري فاش غادي نطوي وجهي كامل بداك الماء دافي غادي نختم بالماء بارد، ما غاديش نيدغاتي هاد المره وجهي، غادي نخليه يرتاح شي شويه. من بعد كما كتلاحظوا معايا صافي دزت ديريكتومون ابري جمعت لا شامبر كوشي، نسيت ما وريتها لكمش. هنايا دزت كنجمع لو صالون، دونك نخليكم مع ليماج وندير فيكم شي شويه ديال الحماس. المهم انا جمعت لا شامبر كوشي، غسلت وجهي ونيطوايتو داكشي ايدغاتيتو. لو صالون حتى هو جمعت الطبله داك التخربيق. شوفوا شحال ديال الماء انا عندي. المهم نغسلهم نجفف لا كويزين باش هكا تبقى نقيه وتعطيني هكا زعما لونفي انني نخدم فيها. دونك صافي المهم نتوما معايا نغسل الماينات وانا معكم. المره غندير الفواطه، شي شويه كثير مولفه الصراحه، كيسبحوا ليا الماء بحال هكا، ولكن الغالب الله ماشي مشكل، غير نغلبوا عليهم ان شاء الله. المهم هما المعينات راني غسلتهم قديتهم. هاد البوطه موسخه معلكه، شي 4 ايام ولا 5 ايام ما غسلتهاش، دونك نغسلها وعاد نجفف ان شاء الله. المهم غادي ندوز باش نشوفو ونسيق الكوزينه. ها شوف غنستعمل هذا ديال العود اللي كنت بارطاجيتو معكم، كيخلي واحد الريحه واعره بالنسبه للناس اللي كيعجبهم الريحه ديال العود، فنه بزاف.
المهم زوين صافي وجافي شويه خفيفه صافي. دونك هانتوما معايا نجفف ونبدا ونطيبوا الغديوه ديالنا ان شاء الله. صافي المهم هاي الارض تنقات بعدا ولات كتلمع دابا عاد كتجيك لونفي انك تخدمي شويه في الكوزينه. الوغ البنات مهم من بعد ما شففتو داكشي جيت قطعت هكا كبده. هذه الكبده ديال البقري ولا الغنمي والله ما عرفت وانا هي عندي قطعات ديال لاداند جبتهم ديك المجله بالصباح ودابا قطعتهم طريفات صغيورين حيت في الغدا ان شاء الله غادي ندير هكا خبيزات صغيورين معمرين بالخضره وبالكبده وبلاداند كيجيو هائلين بزاف. المهم تبقاو معايا باش نوريكم الوصفه. الوغ بالنسبه للخضره ديال هذه الحشوه هذه غادي نحتاج بصيله وحده. هاد البصيله الوغ غنحتاج بصيله وحده، جوج خيزويات وجوج ديال لي كورجيت. دونك بصله غنشلضها وكورجيت وخيزو غادي نحكهم. الوغ في واحد المقيله غادي ندير شويه ديال الزيت البلديه، غنزيد عليها هاد الخضيره كامله، البصيله اللي شلطت والخضيره ديالي اللي حكيت، ندير شويه الملحه، شويه البزار، شويه ديال البصله بودر، شويه ديال الحار ما نكثرش بزاف، غير شي شويه حيت كيعطي ديك التنسيمه ديالو زوينه. صافي نخلط هاد المكونات هادي حتى تنزل ليا مزيان ويتشحروا ليا، عاد نجي باش نزيد عليهم الكبده ديالي والدجاج. الوغ بما تشحر ليا الخضيره ديالي غادي نجي ندير شويه ديال العطريه هنايا، دونك شويه الملحه، شويه البزار، شويه سكينجبير وبصيله بودر. الوغ صافي من بعد ما تشحرات لينا الخضيره ديالنا غنزيدو هاد الكبده والدجاج اللي عندي، صافي نحركوهم مع بعضياتهم حتى يطيبوا لينا مزيان ما كياخذوش بزاف ديال الوقت، غير لو طون اللي غيتشحروا حيت مقطعين قطع صغيره دوك ما ياخذوش بزاف ديال الوقت. صافي البنات هي الحشوه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا، دونك غادي نحطها على جانب حتى تبرد ليا مزيان، وفي هذه الوقيته هذه غادي نمشي باش نوجد العجين ديالي. الوغ بالنسبه لهذا العجين اللي غادي ندير اليوم ان شاء الله باذن الله ما غاديش ندير فيه نهائيا الفينو، يعني الطحين فينو اللي داير بحال السميده رقيقه، وما غاديش ندير فيه الخميره. دونك بالنسبه للمكونات غادي نحتاج كاس ديال الماء، مهم نفس العبار ديال الكاس اللي خديته انا، هذا اللي عندي شي شويه صغير على ديال العنبه، ولكن تقدروا تاخذوا ديال العنبه نورمالمون، هذوك هما المقادير اللي كتجي مضبوطه بهم. الوغ بالنسبه ليا خديت كاس ديال الماء، 3 ديال الكيسان ديال الطحين، 3 ديال الارباع ديال هذا الكاس ديال الزيت، يعني 3 المرات 3 ديال الربوعه، قبيصه ديال الملحه وبيضه وحده، وغادي ناخذوا واحد القاروره اللي تكون عندها كارطيطيه. المهم انا هذه لقيت عندي هنايا في الكوزينه، خذوا ديال الزاج ديال مطيشه الحك اللي كانت عندكم دوك الخاوي وداكشي، وهانتوما غتشوفوا الطريقه باش تفهموني علاش قلت لكم القريعه ان شاء الله. دونك نبداو على بركه الله. الوغ في هذه القاروره هذه غادي نكب كاس ديال الماء اللي عندي، وغنزيد ليه 3 ديال الارباع ديال الزيت، وغنسطها مزيان،
الوغ هنا غادي نبدا نحرك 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 حتى يولي اللون ديالو تقريبا ابيض، غادي يولي بحال واحد شي شويه خاطر يعني الطريقه باش انكم ما تستعملوش الخميره. هما المكونات دابا امتزجوا مع بعضياتهم، المهم كيولي اللون ديالهم ابيض. الوغ انا غادي ناخذ العجانه. المهم هذه صراحه ما غاديش تحتاج نهائيا دليك، يعني غير غتجمعيها جمعيها هكا غير في قصعه ما عندكش هكا العجانه. اول حاجه غادي نبدا بها هو انني غادي نكب هذا الخليط هذا اللي خلطته، نزيد ليه واحد شويه ديال الملحه، وغنضيف 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق. نخلط المكونات حتى يمتزجوا ليا مع بعضياتهم. المهم انا درت كميه اللي قليله بزاف حيت ما كنبغيش العجينه هكا تبقى ليا. نتوما يمكن لكم تضاعفوا المكونات باش تجيكم هكا كميه شي شويه كبيره. انا غادي نسد عليها مزيان. المهم غنغطيها بهذا الزويف هذا. من بعد ما لقيت لو بلان دو طرافاي غادي نرش شي شويه ديال الدقيق، حيت غادي تكون العجينه ديالي شي شويه ما فيهش شي، يعني غتكون مرخيه، غادي تجي على شكل عجينه ديال لي شوسون. الوغ غادي نروليها هكا. غنجيب موس حاد نشوف على شحال غنقسمها، يمكن غنقسمها على 4. قطع متساويه. غنبدا بالقطعه الاولى، غادي نسرحها و اون ميم طون كنحاول نسرحها شي شويه بحال طويوله. الوغ غنجيب الحشوه غنسرحها بشكل طولي، وغادي نبدا من هذا القنيت هذا غنجمع ونقرص، نبقى غادا كنجمع وكنقرص. والعجين ديالنا راه تيكون لين، يعني فين ما ديتيه راه كيمشي، كتجي على شكل هكا باكيت صغيره كنبسطوها. غادي نحاول نقلبوها هكا. الوغ لاطا اللي كتدخل الفرن غنحطوها ونقادوها باش يجي الشكل ديالها هكا زويون.
صافي. الوغ نكمل انا هاد 3 الاخرين ونرجع معكم باش نكملوا شنو غادي نديرو. الوغ ها هما لي ميني باغيت ديالي من بعد ما كملتهم بربعه بهم. شعلت الفران دابا على درجه حراره 150 درجه باش ندخلهم ان شاء الله. غادي نشعل لتحت في الاول يبانوا ليا تحمروا شي شويه من التحت ونطلعوهم من الفوق. هنايا خديت داك الصفر بيضه اللي كنت شاركت معكم في المقادير في الاول. دونك غادي ندهنهم كاملين. الوغ باش نزينهم غادي ناخذ شي شويه ديال لي غرين دو سيزام اولا الزنجلان. غير غادي ندبر شي شويه من الفوق ماشي بزاف. وغادي ناخذ واحد السكين وغادي نجي ندير شريطات هكا. دونك غادي نذبحهم شي شويه يكون شي شويه السكين ماضي حتى ندخلوا لداخل يعني تبان لينا الخضيره. دونك كل وحده غادي ندير واحد 4 ديال الشريطات هكاك. في وندخلوهم للفرن. دابا غندوز نحيد عليا هاد المعينات هادو باش ما يتعرموش عليا وندوزو باش نوجدوا واحد لاطارت اللي لذيذه بزاف ان شاء الله. دونك بقاو معايا. اول حاجه غادي نبدا بها هي بلا بات صابلي باسكو راجلي قرب يجي نخليها ترتاح في الثلاجه حيت خاصها ترتاح واحد المده ديال 30 دقيقه عاد باش نكملوا التوجد الاخر. الوغ بالنسبه للمقادير ديال لا بات غادي ناخذوا 250 غرام ديال الدقيق، واحد لو سكر فانيي، 125 غرام ديال الزبده تكون بارده يعني تكونوا خرجتوها من الثلاجه، 50 غرام ديال السكر كلاصي، واحد اصفر بيضاء، واحد 2 معلقات ديال الحليب حتى هما يكونوا باردين باش نجمعوا هكا العجين ديالنا. دونك غادي نبداو على بركه الله. غادي ناخذ 250 غرام ديال الدقيق، غنزيد عليها 50 غرام ديال لو سكر كلاصي. نحاول نغربلو حيت انا هذا شي شويه عندي درت الفلاش جو بونس هكا غادي يكون كيبان لكم حسن. غنزيد عليه واحد الخنيشه ديال لو سكر فانيي. هنايا مشيت درت ليكات حيت غادي نحتاج باش نرملها وراكم عارفين عندي الضفر شي شويه. دونك هي واحد القبيصه ديال الملحه وغادي نزيد 25 غرام ديال الزبده اللي كتكون ديجا بارده وغادي نحاول هكا نرملها يعني حتى كيتبدل اللون ديال الطحين ديالنا كيكون من ابيض كيولي شي شويه واحد الاصفر فاتح. دونك غادي نستمر على هذه الطريقه هذه حتى ترمل ليا مزيان وعاد نضيف لها الاصفر بيضاء والحليب. هانتوما راه شفتوا اللون ديالها كيفاش ولا دابا اصفر فاتح شي شويه. غادي نزيد لها اصفر بيضه وغادي نزيد لها واحد 2 معلقات ديال الحليب يكون حتى هو بارد صافي ونستمر في التحريك. دونك هذه هي اللي غادي تجي تجمع ليا العجينه مزيان. البنات هي بات صابلي دابا وجدات عندي غادي نديرها في هاد بابي سولفوريزي وغادي ندخلها للثلاجه لمده نصف ساعه هي هذيك لو طون اللي غنمشيو نتغداو وعاد نرجع باش نكملوا لا طارت ديالنا ان شاء الله. المهم اونتر طون غسلت المعينات راجلي كيوجد واحد جو بانان صافي باش ناكلوهم مع دوك الخبيزات راه تقريبا طابو ونتلاقاكم في الطبيله ديال الغدا ان شاء الله.
الوغ فوالا، هي الغديوه ديالنا كتكون على هذا الشكل هذا، ان جو دو بانان عادي، وهادو معمرينها هما كيجيو لذاذين، كيجيو فريمون لذاذين، ولا بات كتجي بنينه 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 بزاف. المهم بصحتنا الغديوه، وما تنساوش تجربوهم، وصفه اللي سهله بزاف وغديوه خفيفه ظريفه. دونك هادشي اللي كاين، هذه هي الغديوه ديالنا صافي. دونك نتغدى ونتفرجوا شي شويه، راكم عارفين، ونعاود نرجع معكم. الوغ فوالا، من بعد ما خليت العجينه تقريبا خليتها اكثر من 30 دقيقه، تغدينا وبدينا كنتفرجوا، راكم عارفين مور الغدا. من بعد راجلي دابا خرج جاي يتفرج في واحد الماتش ديال الكره، وانا دابا غادي نوض باش نكمل لا طاغط ديالي. المهم دابا راه قاصحه شي شويه. ندير واحده اخرى من الفوق، وعاد باش نبدا ندلك. فوالا دونك ابخي ما دلكت المدلك، المهم غادي ندير انا هاد لو مول هذا ديال لي طاغط. انا غادي نحاول نهزها غير بشويه، وهذا الشيء اللي زايد غادي نحيدو. الوغ فوالا، من بعد ما قديتها وسطحتها مزيان كتجي على هذا الشكل هذا. الوغ دابا غادي نجيب فورشات وغادي نثقبها مزيان من هنا، غادي نحاول ندير لها بزاف ديال التقيبات باش منين ندخلها الفران ما تنفخش ليا، يعني هاد البلاصه هذه اللي لتحت ما تطلعش. دونك غادي ندوز عليها هكا فورشات. دابا غادي ندخلها الكونجيلاتور ولا فريغو لمده ربع ساعه، وبين ما تبرد مزيان عاد ندخلها للفران. في هذا الطون هذا انا غادي نمشي باش نوجد لا كريم باتيسير ديالي. انا بالنسبه لا كريم باتيسير غادي نحتاجو 4 صفار بيض، دونك 4. غنضيفو لهم واحد الرشيشه ديال الملح، واحد خميشه ديال لو سكر فانيي، 3 ملاعق كبار ديال السكر سنيده، هاد الاثناء انا درت نصف لتر ديال الحليب كيسخن فوق البوطه، ما غاديش نخليه تيفيض، غير يسخن مزيان. وغادي نجي نطرب هاد المكونات هادو كامله مع بعضياتها مزيان مزيان حتى يمتزجوا ليا. غادي نضيف 3 ديال الملاعق ديال النشا، ونكمل في التحريك مزيان. من بعد ما سخن ليا الحليب ديالي مزيان مزيان غنجي نكبو على هذا الخليط هذا كامل، وغادي نستمر في التحريك. درت هذا الخليط هذا في الكاسرونه باش نردو فوق البوطه مع التحريك طبعا حتى يختار ليا وتولي ليا اون كريم. الوغ فوالا، هي لا طاغط ديالي خرجتها كامل، غادي نخشيها في الفرن بدرجه حراره 180 درجه حراره 180، وغادي نخليها حتى طيب على خاطرها. لا كريم باتيسير ديالي دونك غادي نغطيها مزيان بابي سولفوريزي، نخليها غير تدفى واحد شي شويه وندخلها للثلاجه. دونك نخليوها واحد شي شويه بما طيب لنا لا طاط، وعاد ديك الساعه نخرجوها باش نستعملوها. من بعد ما بردات لينا هاد لا كريم باتيسير، راكم عارفين كتولي شي شويه بحال الفلون، دونك غنجيو نضربها بالطراب باش تعاود تطلق ليا مزيان.
صافي. الوغ دابا غادي نجي وغادي نكب هاد لا كريم باتيسير كلها هنايا. دونك غادي نكبها بشكل عشوائي، ما غنديرش داك الجايب الحلواني حيت كلشي غيتغطى من الفوق. باش غنزوقها انا غنزوقها بلي فخوي. دونك خديت هنايا البنان الكيوي، هادشي اللي عندي في الدار. غادي نحاول هكا نزوقها. الوغ باش البنان وهاد لي فروي هادو ميكحلوش ليا، خديت هاد السائل هذا حيت ما عنديش الناباج، ما عنديش متوفر دابا عندي في البيت وما فيش اللي خرج يجيبو. الوغ هنا شنو درت شويه ديال الماء تقريبا واحد 1 دومي لتر، زدت عليه داك الفلون صغيور عرفتوه ديال داك الزرق، جو بونس كيدير شي درهم ولا 2 دراهم، و سكر سنيده صافي وغليته. دونك غنجيو نكبو هنايا من الفوق على لي فروي. دونك كتكون هادي هو الشكل النهائي ديالنا ديال لاطا. دونك دابا غادي نحطها في الثلاجه حتى تبرد على خاطرها وندوزو بها العشيه ديالنا ان شاء الله. دونك هنا غادي نحبس لو فلوق ديالي، غادي نقول لكم شكرا على التتبع ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم، ومرحبا بكاع الناس اللي يلاه انضموا لينا للقناه ديالنا. ما تنساوش الناس اللي مازال ما مشتركينش شنو كتسناو، ما تنساوش تضغطوا على الزر الاحمر تابعوني على الكونت ديالي ديال انستغرام، تما فين كنكون بلوز اكتيف. دونك سور سو نقول لكم من هنا الفلوق الجاي ان شاء الله. تشاو تشاو.